السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، صحتكم جيده. ومرحبا بخوتي وخواتاتي ومرحبا بالناس اللي كتدخل عندي. شكرا لكم بزاف، لهلا يخطيكم. اليوم غنحط لكم ان شاء الله فيديو ديال الراندا ديال الجاكار، القسمة تاع الجلابه. هانتوما كتشوفوا معايا هنايا. انا déjà حاطه لكم قسمه، ولكن حاطه لكم بدايه، ما حاطاش يعني معكم هاد الشكيل هذا تاع الجلابه. المهم غنبداو على بركة الله. انا خادمه هنايا شويه، ها هو مادية ضروري. هنا البنات كنحطوا الخيط هنا تاعنا، نديرو على 8 الشعرات، كنبرموه باش يكون عندنا غليظ هنايا باش نخدموا عليه بحال الحاشيه، يجينا زوين واقف بحال هذا اللي خدمت. هانتوما انا غنبدا معكم دابا هاد الاتجاه اللي باقي هنا ما مخدومش، غنخدمو معكم. بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هانتوما البنات راه ضروري الحرير ديالي ديال الصابره هاني برماها هي. بالنسبة اللي ما عارفه شي ومعمرها عرفت، خاصني ضروري نشرح ليها. بالنسبة اللي عارفين راه ما عارفه الحرير تاع الصابره كنبرمو على ثلاثة الشعرات. هانتوما البريم ديالو كيدير، هانتوما شوفوا راه رقيق وزوين، كيجي خدمة متوله ونقيه. انا كندير على ثلاثة حيت الثوب عندي انا ديال مبر، كاين اللي كيديروا على جوج شعرات باش كتجي رقيقه الخدمة بزاف، وكاين اللي كيدير على 4، على حسب كل واحد واش كيبغي. المهم انا دايرها ماسط، ما غليظ ما رقيق، حيت الثوب عندي غليظ شوية. هادشي اللي كاين البنات، وانا نخدم معكم. وسمحوا لي شحال هادي ما حطيت لكم فيديوهات، ما بقيتش حطيت لكم عيال مع الظروف وصافي. اليوم انا ان شاء الله حط معكم هاد الجليليبه، هاد القسمة تاع الراندا. انا كنخدم فيها غير دقه بدقة وبشويه، جيت نخدم معكم باش اللي بغات تعلم شي بنت مرحبا والف مرحبا. المهم انا نبعد هاد الفنيته، هي كنشدو بها هاد الفنيته، نبعدها ما نخليهاش هنا قريبه باش تلقى فين ترتاح الخدمة، نكونوا نخدموا مرتاحين. جينا هنايا الحاشية غنخدموها عادي بحال هكا، نتوما شوفوا معايا. ايوا كيديري مع الصحة كلشي مزيان، كيدير الوليدات العائلة. ايوا الصيف مبارك ان شاء الله، الله يدخل علينا وعليكم الصحة والسلامة كل ما تمنيتو. وكنسلم على خوتي اللي في العرب، كل واحد بالاسم ديالو، خوتي وخواتاتي اللي كيدخلوا عندي اللايفات وكيشاهدوا ليا الفيديوهات، كنقول لهم شكرا لكم بزاف، الله يخطيكم. واخا انا ما كنقدرش نشرح لكم مزيان باللغة العربية، المهم راني كنكون فخورة بكم وفرحانه بكم ومنوره بكم. انتما خدموا وانا كنخدم، وانتما شوفوا بعينيكم الخدمة كيفاش كتخدم. هانتوما البنات ضروري كنلحقوا هنايا ثاني نخدموا هنا الحاشية في القنت. هانتوما دابا كل هنايا هاد الدرجات فيها راه جوج دقات باش كنتموا غاديين على هاد السنينات اللي نطلعوا فيهم، كتكون وحده بجوج دقات، جوج دقات ما بين الخدمة والخدمة باش كتعطينا هاد العين. هانتوما كتشوفوا فيها. انا دابا خدمت هنايا جوج دقات، انا غنعاود ثاني وتشوفوا معايا. هانتوما شوفوا معايا دابا انا خدمت هنايا جوج دقات وغنعاود جوج دقات وغنرجع مرة اخرى نطلع فوق هنا ثاني بحال هكا كندير، كنمشي ونعاود نرجع ونعاود المرة الثانية غنخدم هنايا الثالثة، عفوا الثالثة غنخدم هنا نطلع هنا. يعني نخليكم تشوفوا معايا. هانتوما البنات انا مشيت وعاود رجعت، ها همايا مشيت هنايا وعاود رجعت وعاود هنا طلعت صافي صافي. ودابا ملي نجي هنا غادي نخدم الحق هنا. هانتوما شوفوا معايا الخدمة بحال هكا، هادي خدمة الجاكار، هادي كوزة الجاكار. صافي غنطلع هنا دابا، وعيني ميزاني ما نوسعش العين بزاف. هانتوما كتشوفوا معايا القياس اللي كنديرو هنا نديرو هنا. نمشيو مع كلشي القياس كيمشي نفس القياس. هانتوما ها وحده دقه، ها جوج، صافي. وكنخدم هنايا عادي، بقى دائما جوج دقات، جوج حبكات، جوج حبكات حتى كتعطينا العين. صافي. دابا انا جيت هنايا كنعاود ثاني نرجع باش كنطلع تعطيني الدرجة الاخرى، السنة الاخرى نطلعوا فوقها. السنينات باش كيجيونا يعطيونا عين كبيرة واسعة. voilà هانتوما معايا، ما نطولش عليكم الفيديو. هانتوما البنات انا كملت دابا هنايا، هانتوما كتشوفوا هاد العوينات. انا دابا غادا نخدم هنايا في الجنب هنا، ضروري نخدموا هنايا 3 5 دقات، 1 2 3 4 5. دابا غنجيو في يد هنايا نخلي جوج ونخدم هنايا. شوفوا البنات غنفوت هاد الجوجات ونخدم الخيط بحال هكا. صافي. وغنخدم هنايا جوج حبكات باش يعطيونا ديك العوينة كيما العوينات الاخرين اللي خدمنا. هانتوما ضروري نخدمو داكشي مساوي وراه محسوب بالحساب. دابا نكمل معكم هاد الراس تاع الكوزه. صافي. ونخليكم حتى النهاية ديال هنايا القسمة غنوريكم. هانتوما معايا، هانتوما البنات انا مشيت وعاود رجعت. دابا هنايا قلت لكم خليت هنا جوج حبكات ياك، وهنايا بقاو 3، هي 5. دابا غنعاود هنايا غيبقاو هنا جوج وهنا جوج. ضروري نشدو هادو بيناتهم، هاد الحبكة الخامسة كنشدو واحد من هوك وواحد من هوك. صافي. كيبقى لينا الخدمة في الوسط كتبقى متاويه نيشان. هانتوما شتو هما بقاو جوجات من هنا دابا وجوج من هنا. ملي غنكمل هاد الصير هذا نخدمو راه غنتمشى دابا مابقاش نوصل حتى لهنا، بقى حد هنايا ونعاود ثاني جاية نهبط بحال هاد الهبيطه تاع السنينات. تمشوا معايا الخيط راه غادي يسالي وانا غنركبو. شوفوا معايا كيفاش غنركب الخيط بالنسبة للمبتدئات، كنشرح لكم. ولا ما كانش ما فهمتو شي كتبوا لي في التعليق الا ما فهمتوش الشرح ونشرح لكم مزيان. خليو لي اي سؤال خليوه في التعليق. صافي. غنخدم بحال هكايا، هو سالا ليا الخيط انا غنخدم عليه. راه اي تعليق راه غنجاوبكم عليه. هانتوما البنات هادشي اللي كاين. الخدمة راه ساهله زعما، راه دعي الواحد يدير راسو فيها، راه زوينة ماشي خايبة وساهله وزوينه وكتبقى دائما كتدي موداج، الراندا دائما كتلبس. يلا هانتوما معايا ان شاء الله حتى القسمة غتشوفوني لكم باش ما نطولش عليكم فيديو. هانتوما البنات انا قربت على القسمة، هانتوما شوفوا غنخدم معكم واحد شوية صافي وما نطولش عليكم فيديو. هانتوما كنبقاو غاديين معاه بحال هكايا حتى نساليو القسمة تاعنا ولا نص الكوزه. نتمنى يكون واضح لكم ونقابل معاكم وتشوفوا مزيان تعلموا. انا شاركت معكم خدمة. شوفوا بديت معكم من هنايا، راه كنحاولوا كنشوفوا الخدمة اش غادا عندنا مقاده ولا لا. صافي راه غادا نيشان باش نمشي الخدمة تجينا قد. الجناب بجوج. هانتوما شوفوا معايا. هانتوما شوفوا معايا، انا دابا غاده هابطة ونبقى غاده هنايا درجه بدرجة. دائما كنجي كنقص هنا جوج دقات، هنا جوج دقات، هنا جوج دقات حتى نلحق السفلي صافي. ونبدا تاني هاد القنيت الاخر هنا معاكم. يلا خليكم معايا حتى تشوفوا النهاية. هانتوما البنات سمحوا لي على الازعاج، كاين صداع الجيران كيبنيو. هانتوما البنات انا دابا ها غادي الحق يبقاو نخلي هنا جوجات، جوج دقات غرزات وصافي، ورجع مع طريقي. تبارك الله ما شاء الله راه عايش ورا والجيران يبنيو. تبارك الله الفيديو راه غيكون عندكم مطرطق، والله الا كله خبط من جيه. هانتوما بقاو جوجات دابا وكنهبط صافي، وكنبقى مع هاد نص الكوزق حتى كيسالي. كنبقى كنبان نقص جوج نقص جوج حتى كنلحق السفلي. ملي كنلحق السفلي كنبدا تاني هنايا هاد الجهة هو كنخدم فيه بحال هكا نفس الطريقة، بحال هاد القنيت، واحد من هنا واحد من هنا. ايوا نتوما غادو، هادي هي راه عند الجاكار. مرة أخرى إن شاء الله غنشارك معكم شي موديلات جداد، إن شاء الله غنحط لكم موديلات جداد من بعد. يلا بالسلامة عليكم، ما نطولش عليكم، إلى الفيديو القادم إن شاء الله بإذن الله، ونحط لكم تاني شي حاجة جديدة. يلا تهلاو ليا في روسكم، باي باي عليكم.